بالنسبة للأنباء اللي تواترت عن مبادرة أهل الشمال لعودة الفريق صلاح قوش، أعتقد أنها على المستوى الشخصي بعتقد أنها مبادرة ربما تأخرت كثيرا، ولكن أن تأتي متأخرا خيرا من أن لا تأتي، وخاصة أنه ما شايف سبب لعدم عودته، ما في سبب واضح لعدم عودته، فإن شاء الله يرجع بالسلامة. مشاركتي كفنان، أنا طبعا معروف إنه زي ما هو مثبت إنه الفنان ده موقع المسرح، لكن أنتوا لسه زرتوني وما قصرت في البيت، رغم إنه جيتوني وأنا ما جاهز لحوار، لكن الموضوع ده ما داير جاهزية، دي آراء ممكن تكون ثابتة، تكون واضحة. صلاح متى ما جا الولاية الشمالية حصل في أي احتفال بعودته أكيد حكون أول مشاركين، دي ما دارت 2 3، بحكم إنه أنا طبعا بعرفه ونحن في المنطقة دي، والمبادرة هي ذاتها طالعة من أبناء المنطقة، وما في شيء يخليني أتأخر عنه أبدا.